في 2006 في واحد البلاصه في جبال سينالوا، خواكين ال تشابو غوزمان وصلوا واحد الكادو لوج اعضاء من لويزي زيتاس كارتيل. شدوا واحد العصا وضربهم تارس لهم عظامهم كاملين. كما قال واحد الشاهد من بعد، عظام دوك الرجال كانوا مدقدقين ولاو كيبانوا بحال شي لعبه مرسه. هزو دوك الرجال في الاي تي فيز وداهم لواحد الخلا فيها واحد العافيه. ال تشابو جبد الفرجي وبدا كيعاير فيهم ومطلع عليهم قبل ما يقتلوه. قال له واحد من دوك اللي خدامين عنده ما بغيش شي عظم يبقى صحيح، كلشي ولي رماد. هذا هو ال تشابو، راجل بلا رحمه بلا شفقه، وكيحمي البيزنس ديالو باي ثمن. قبل 30 عام تقريبا في الثمانينات القرن العشرين كانت الام ديال واحد من صحاب اسكوبار راكبه في الطوبيس في كولومبيا. شافوها ما ردش البال باللي المراه مازال ما نزلتش من الطوبيس وزاد. هادشي اللي ادى انها تطيح وتموت. هادشي اللي عصب بزاف اسكوبار ومر واحد من القتله المستاجرين ديالو جيرو فلاسكيز المعروف باباي باش يقتل الشيفور في الطوبيس. قال باباي من بعد على هادشي اللي وقع لقيت الشيفور وقتلته، ما حسيت بوالو. هو تخيل معايا الراجل اللي امروا بهادشي تا هو ما حس حتى شي حاجه. هادشي غير جوج امثله على كيفاش كانوا هاد الجوج كيبانوا كيتشابهوا بزاف. بجوجهم ما كانوش كيتسامحوا مع شي حد عيق عليهم كي كنقولوا، كانوا صعاب وماشي عاديين. بين ما كيتشابهوا في بزاف د الحوايج غادي تشوف بلي راهم مختلفين بزاف على بعضياتهم. نبداو بخواكين ارشيفالدو غوزمان لويرا، سميتو طويله، غنبداو نعيطوا عليه غير ال تشابو اللي كتعني القصير. زاد ال تشابو في 4 افريل 1957 واحد البلاصه بحال العروبيه في المكسيك في ولايه سينالوا. كان فقير وكانوا بزاف د الافراد في الاسره ديالو. باه كان كيربي المواشي ولكن ما كانش كيجيب منها شي دخل لي مزيان. هادشي اللي خلى ال تشابو يبيع الليمون باش يدبر في المصروف الزايد. خرج من المدرسه صغير وبدا كيخدم وقته كامل مع باه. فاش كانت عنده 15 عام بدا واحد البيزنس اخرى. هاد المره بدا كيبيع الماريخوانا بلاصه الليمون كوسيله باش يدخل مصروف يعاون به الدار. ملي وصل 20 عام بدا في الخدمه مع الكارتيل المكسيكي. هذا هو الباب اللي دخلوا لعالم تجاره المخدرات. الخدمه في جنانات على قبل $2 في النهار ما كانتش مناسبه لال تشابو، وكانت صناعه المخدرات فيها فلوس بزاف. هادشي علاش شد ديك الطريق. اسكوبار كان كيشبه ليه شويه في البدايه. تزاد بابلو ايميليو اسكوبار غافيريا في 1 ديسمبر 1949. عاش في واحد المدينه صغيره سميتها ريو نيغرو بعيده ب 45 دقيقه على ميدالين في كولومبيا. هيرميلدا مو كانت معلمه وباه ابيل كان بحال بات ال تشابو تا هو كيربي المواشي. واخا حياه اسكوبار ما كانش بحال ال تشابو، تا هو كان عايش في اسره كبيره، كانوا واحد من 7 الخوت. واخا ما كانوش كيوحلوا في المصروف ولكن بابلو بدا كيبيع المخدرات وخصوصا في الماريخوانا. ما خداش منه بزاف د الوقت حتى شاف العاقه بدات كتدخل. نرجعوا شويه لال تشابو وكيفاش وصل للسلطه. في الاول بدا فاش كانوا الكارتيلز كلهم في التحالف اللي دار ميخيل انخيل فيليكس غالاردو المعروف بال بادرينو. هاد خونا قد امورو بدا كيصيفط الكوكايين الامريكان باش يبقاو مراكنا كيحتفلوا الالاف السنين. ال تشابو خدا الرسميه في تشكيله سينالوا كارتيل اللي كان تحت يد هيكتور اغويتو بالما. كان عزيز عليه ال تشابو بزاف وكان كيثيق فيه وما كانش كيخاف من استخدام العنف. فتشد ال بادرينو في الحبس كانت النهايه ديال اكبر قوه تهريب المخدرات. العصابات كلهم بما فيهم سينالوا كارتيل بغاو احسن الطرق باش يوصلوا الكوكايين ديالهم للاسواق الامريكيه حيت كان فيها الربح كثير. دي اي كانوا عارفين شنو غيوقع ملي غادي يتشد رئيس كبير ديال شي عصابه. بزاف العنف غادي يوقع، ما غادي تحبسوا المخدرات من السوق. ملي بعدوا ال بادرينو طبيعه الحال غادي يتراكموا بزاف الجثث. كانوا الناس كيتقطعوا على جوج بالمنشار كيرميوهم في الزنقه. في 1995 ملي تشدوا الشركاء ديال ال تشابو كانت الطريق خاويه قدامه باش يتحكم في سينالوا كارتيل. كان في عمره 38 عام ملي تحول من مربي الماشيه الى اكبر مروج مخدرات، والكارتيل ديالو ولات اقوى عصابه في انحاء المكسيك. في جيبو القدامي كان داير البوليس ديال المكسيك وفي جيبو الورانيين داير اقوى سياسيين في المكسيك، وقدر يشري حياته من الحبس ويخرج منه. من ناحيه اخرى كان اسكوبار متورط في جميع انواع الجرائم من الصغر ديالو. في اوائل العشرينات من العمر ديالو دار ابشع الجرائم واخطر الاختطافات فاش كان مع واحد العصابه محليه. كانت عنده سمعه حيت كان شاب خطير وعنيف وما تقدرش تنبأ بشنو غادي يدير. السمعه ديال بابلو زادت كبرت ملي خطف رجل اعمال كبير في كولومبيا، والسبب هو انه هذا السيد جرى على الخدامه ديالو اللي كانوا فقراء وطلب الفديه للعائله ديالو، ولكن في الاخر قتلو. بابلو كان كيطمح الارباح كبار، وفي كولومبيا هادشي كيعني حاجه وحده: كوكايين.
كان عارف باللي يقدر يشري له ورقه الكوكايين بثمن رخيص ويحولهم من معجون كوكايين ويبيعهم في الاسواق الامريكيه اللي كان عندهم طلب كبير عليه. في 1970 كان دوقيت ستيل الهيبي سالا، والامريكان تحولوا لموسيقى الديسكو ال اس دي والماريخوان وقالوا بسلامه، وجا ستيل الكوكايين بدا الحفله. في ذاك الوقت ما كانوش الكارتيلز مهتمين بتجاره المخدرات. اسكوبار في اوائل العشرينات استوعب باللي يقدر يحقق ثروه كبيره في وقت قصير. في ذاك الوقت كان الكوكايين بحال لوي فيتون في المخدرات، تقدر تاخذ منتج عيان وتبيعه غالي حيت هو كوكايين. 26 من عمره اسكوبار حقق ارباح تقدر ب 3 مليون، اللي نقدروا نقولوا دابا بحال كان عند 15 مليون دولار. كان يقدر يشري شي قصر فيه شي بيسين ويعتزل هذا الشيء. في اواخر التسعينات الشابو كان كيصدر الميتاميفين للاسواق الامريكيه، كان كيصنعوه بلا صداع من الحكومه، وخدا واحد الشعبيه كبيره بالامريكيه اللي يهز عليهم لي بارتيز، ولا يبقى يقصر في شي لعبه 3 ايام تابعه بلا ناس. وكان رخيص من الكوكايين. زيد على هادشي ما كانش خصو يشريه من كولومبيا، كانوا عنده مختبرات ديالو كيقادوا راسو وكيصدروا لامريكا. ودغيا ولا رئيس رؤساء ديال الكارتيل. زيد على هادشي ولا محكم في بزاف ديال الكارتيلز في جميع انحاء المكسيك، ولا هو الجاد فادر الجديد. تعتقل ودخل الحبس، ولكن قدر يهرب منه في 2001. هادشي اللي كلفو 2 مليون دولار باش يقدر يخرج. ولكن كانت ماشي شي حاجه بالنسبه للشابو. التحالف اللي كانوا دايرين الكارتيلز ما بقاش، وقعوا الاف اعمال العنف والاعتداء، هادشي اللي خلى وراه ضحايا كتار. كانوا الضحايا من الاطفال والمدنيين اللي ما ليهم والو في هادشي، اضافه للاشخاص اللي عندهم صله مباشره بالكارتيلز. وخا كاع هادشي اللي وقع بطريقه ما بقى الشابو في القمه. كانت عنده حمايه من DEA ملي تخلى على اعضاء العصابات الاخرين. كان مطلوب في امريكا، ولكن عاونوا DEA يطيح التهم اللي عليه لبعض الوقت. الاعتداءات ما حبسوش، بالعكس داكشي اللي وقع كان احد اكثر الحروب الدمويه اللي شاف العالم. بنادم كان كيتقتل بابشع الطرق، رجال كيتعرضوا للتعذيب وتقطعوا رؤوسهم، وكانوا كيخيطوا وجوههم في الكره وكيصيفطوهم العصابات ديالهم. نرجعوا لاسكوبار اللي كانوا اعضاء عصابته متطرفين حتى هما. قتلوا 4000 شخص في يامات كانوا كيتعاملوا مع الكوكايين. قدروا يحيدوا كبراء السياسيين والمحاميين من طريقهم، وفرقعوا طياره كان فيها واحد المرشح سياسي وقتلوا معاه 107 اشخاص كانوا في الطياره. القوه ديال اسكوبار كانت قوه من اي حاجه يقدر يتخيلها الشابو. كان نيت بصح مالك وكوكايين بلا منازع. الشابو مقارنه معاه كان بحال شاشات العافيه في شي مقله كبيره. اسكوبار هو اصل التجاره في الكوكايين، بينما كانوا العصابات المكسيكيه يا اما كيشريوه ولا كيتخلصوا باش يوصلوه. اسكوبار كانوا كيعتبروه بحال روبين هود، ملي بدا كيعاون الناس بالفلوس وبنى لهم بنيه تحتيه بحال المدارس والسبيطارات. في الوقيته اللي معدل القتل في ميديلين كان خارج على السيطره، اسكوبار كان هارب بزاف على الشابو والكارتيل المكسيكيه. طبيعه الحال شلا بنايات فرقع ورد ميديلين عاصمه القتل في العالم. قتل محاميين كبار واكثر من 600 بوليسي، ولكن معدل العنف اللي كان كيتمارس ما كانش قريب لداكشي اللي غادي يوقع من بعد في المكسيك. كان كيتمتع بالسيطره بشكل كبير، ببساطه ما كانش محتاج يحارب بزاف د العصابات. زيد على هادشي كانت عنده شعبيه كبيره، كان متحكم في امور ديال التجاره ديالو كما متحكم في الاعمال المتعطشه للدماء. واخد الامور ببساطه، يا اما تاخذ الفلوس ولا تاخذ القرطاس. العرض اللي قدم المسؤولين والرئيس الكبار ما يمكنش ترفضوا، بلاطه وبلومو، الفضه او الرصاص. كان عرض حقيقي ما يمكنش يترفض. كان عند السلطات الكولومبيه كل الحق باش يخافوا من اسكوبار، كيشي اي واحد بغى ويحيد اي واحد من طريقه كما كان المنصب ديالو. كان اسكوبار كيدخل لامريكا حوالي 15 طن الكوكايين في النهار. هادشي كان كيدخل عليه سنويا 26 مليار دولار. مجلة فوربس صنفت اسكوبار واحد من اغنى رجال العالم، دخل صافي كيوصل 30 مليار دولار. كان مالك. الشابو كان ناجح ولكن ما كانش مالك، وإلا كان كاع مالك كانت المملكه ديالو والو مقارنه مع اسكوبار. اسكوبار تقتل في 1993، كان في عمره 44 عام. في الوقيته اللي مات فيها خلى ثروه ما يمكنش تخيلها، كان عنده ملكيات في كاع البلايص اللي ممكن يجوك في بالك. في الجنازه ديالو مشى معاه اكثر من 25,000 كولومبي. السؤال هو واش تحبس تصدير المخدرات من مور الموت ديالو؟ طبيعه الحال لا، عاد ما زاد بالعكس، ولاو بزاف د الناس كيصدروا تحت اسم كالي كارتيل. كانت عندها السلطه السياسيه وكانت قادره تخدم بكل سهوله. حاجه وحده اللي تبدلات، معدل القتل في ميديلين تنقص بصوره كبيره، حيت ببساطه ولا كوكايين كيتصدر من اغلب الدول المجاوره لكولومبيا، حيت الموارد رخيصه والعشبه دغيا كتنوض، وخا الفلاحه ما كينتجوش منها بزاف. هذا احد اسباب علاش ما تحبست التجاره في الكوكايين. الشحنات ديال العشبه ما كانوش غاليين، وكاع في حالات الى ما وصلتكش ماشي شي مشكل كبير، الامر بسيط واخا المخاطره كبيره، تقدر تموت ولا تعذب ولا تدخل الحبس، ولكن الارباح كانت كبيره. الشابو ما ماتش بحال اسكوبار، ولكن تشد اخر مره في 2014، كان في عمره 56 عام. شحال كانوا عنده الفلوس؟ امريكان بقات كتقلب على فلوسو لسنوات طويله وما لقات والو.
خرجوا تقارير بلي الامريكان خسرات مليارات الدولارات باش يشدوا ال تشابو. لدابا بقى سينالوا كارتيل من اكبر العصابات مع اكبر منافس ديالها جاليسكو نيو جينيريشن. دي اي كيخسروا بزاف د الفلوس باش يشدوا الرئيس الكبار ديال هاد العصابات اللي غادي يشدوا بلايصهم رجال اخرين كيتسناو نوبتهم. استخدام الكوكايين مرتفع بزاف في الامريكان وفي بلايص بزاف في اوروبا وخاصه بريطانيا. حتى هادشي غادي كيتزاد، فراه الرجال اللي كندوب عليهم غادي كيوليو قوى من الاول. ملي تشد ال تشابو بقات بلاصتو خاويه، بدات الحرب عليها. معدل جرائم القتل ارتفع بشكل كبير في المكسيك ووصل اعلى مستوى في 2019. خرج تقارير من الامن المكسيكي باللي ما بين 2019 وشهر 3 في 2020 حصدوا 34582 جريمه قتل. سؤال: علاش كنقارنوا هاد جوج اباطره المخدرات على مر التاريخ؟ من بين الاسباب هو باش نشوفوا باللي الحرب ضد المخدرات ما غاديش تسالي، ما عمرنا نربحوها. وسبب اخر باش نوريك باللي ال تشابو كان مجرد فرد واحد في هذه اللعبه كامله وتبدل وخدا بلاصتو واحد اخر، ويقدر هذاك الشخص تبدا تدوي عليه الميديا قريب وغادي يولي مطلوب الاول عالميا وغادي يمشي ككبش فداء لشي حاجه اكبر منه. اما بالنسبه لإسكوبار وي تا هو ترومبلاصا، ولكن خليوني نفكركم باللي هو اللي بدا اللعبه اصلا، ما كانش شاشا وطفات، بالعكس كان هو العافيه اللي شعلات عقود من تعاطي كوكايين والإساءة للأمريكان والعالم كامل. الله وخوتي.